إلى كل امرأة وبنت وأخت تعبت في هذا رمضان من غسل للصحون وطهي للطعام، أسأل الله رب العرش العظيم في هذا اليوم المبارك، يوم 27 من رمضان، ومن هذا المكان الطاهر، أفضل مكان على وجه الأرض، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغسل ذنوبهن كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأن يحفظهم بحفظه ويجعل تعبهم راحة في الجنة. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، surtout تكون صحتكم لاباس. انا الحمد لله. اليوم جيتكم فيديو جديده، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. mais قبل ما نبداو خلوا لي j'aime، commentaire، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. على بالي اختي العزيزة باللي حرتي كيما حرت انايا في الايامات الاخرين هادو تاع رمضان، واش نطيبو؟ خلاص طيبنا كلش وكلينا كلش، يعني الحمد لله. اليوم جيتك بواحد الطبق يجي بزاف بزاف هايل، خفيف ويندار يعني في وقفه ماشي كامل، يعني ماشي كامل الوقت. دوك نسحقو des morceaux تاع ال poulet، انتي واش كان متوفر عندك، زوج بصلات يعني moyennes مع زوج سنينات تاع الثوم، les épices، الملح، فلفل الكحل، قرفه، سكنجبير، ووحده جومبو يعني تاع الساشيات هادوك. هنا في la cocotte-minute ديالي درت الزيت والسمن، خليتهم حتى سخنوا يعني très très bien، ومن بعد درت les morceaux poulet ديالي. قلت لكم هاد le plat يوالم يعني تكون عندك عرضه، تعرضي حبابك، يعني فاميلتك، كاش واحد، وتحطيه لهم، بزاف بزاف بنين. donc كيما شفتوني درت هذاك الدجاج يتقلى، ومن بعد كي تقلى درت يعني نص كمية تاع هذاك البصل مع سنينه تاع الثوم، زوج سنينات تاع الثوم، ومن بعد درت les épices، الملح، فلفل الكحل، القرفه، السكنجبير، ومن بعد زدت هذاك ال sachet تاع جومبو، يعني راح يمد واحد البنه لهذا le plat بزاف بزاف هايلة. ومن بعد خليتهم يتقلاو كما راكم تشوفوا très très bien، يعني هذاك البصل مع الدجاج و les épices. الماكلة باش تجي بنينه لازم نعطوها حقها في التقليه، ماشي تحطي كلش وتجي تمرقي directement، لا لا، قلي يعني الماكلة على قانيها. هنا كي شفت باللي هذاك البصل يعني بدا ينشف معايا، جبت الماء سخون كما راكم تشوفوا ومرقت حتى يتغطى الدجاج. هنا اليوم كانت جاية اختي وولادها، صافي واش ندير مع كنا مع الحلوة et tout، قلت ما يسلكني غير هاد le plat. اغلقت على الدجاج خليته حتى يطيب، يعني ماشي يطول معايا. هنا كي طاب طفيت عليه وراني رايحة يعني نحي les cuisses نحطهم de côté، وال blanc نحطو دوك تشوفوا واش راني رايحة ندير به. هنايا جبت الحميصه طايبه كانت عندي في ال congélateur، خليتها يعني حتى ترفد الغليه مع هذيك المرقه. وهنا شوفوا يعني اني رايحة نفتت هذا الدجاج وتشوفوا شحال راح يخرج لي، يعني كمية ما شاء الله. هنا المرقه تاعي نطفي عليها ونخليها de côté، c'est bon. قلت لكم ونجي نفتت هذا الدجاج. هنا كان سخون خليته يبرد شوية ومن بعد يعني فتته. هنا كما راكم تشوفوا البنات بعد ما يعني برد وفتتو، انا رايحة نبدا نزيد عليه شوية تاع مكونات. حطيت شوية تاع المعدنوس، وانتم البنات واش راكو دايرين فيها؟ خلاص كما قال رمضان قريب يودعنا، الحمد لله كما يقولوا صمناه وعطينا له حقه من الصلاة والعبادة، وهذاك هو الصح. هنا شوفوا درت هذيك الكمية اللي قعدت لي تاع البصل، يعني نص الكمية اللي قعدت كما قلت لكم، ومن بعد رميت زوج مغارف كبار تاع la chapelure. وهنا اني رايحة نزيد شوية تاع الشيدار، هذا يعني اختياري. تحبوا تزيدوه ولا لا لا، بصح يعني كي تزيدوه راح يعطيكم واحد البنه لهاد le plat magnifique. اذا ما كانش عندكم شيدار تقدروا ديروا اي جبن عندكم، تقدروا هذاك à tartiner ولا تاع ال portion كيما حبيتو. هنا درت 3 حبيبات ولاد الدجاج وبديت نطم في هادوك المكونات، نخلط فيهم هكذايا، ومن بعد شفت بلي 3 حبات ما كفاونيش، صافي زدت حبه واحدة اخرى وبديت نطم في هذاك يعني الخليط. ما تكتروش la chapelure بزاف البنات باش تحسوا باللي quand même راكو تاكلوا في الدجاج، ماشي يعني خبز برك. خلوه يعني الخليط شوية طري ما تيبسوش. voilà هنا كي شفتو احكم روحو ونقدر نشكلو كريات، صافي c'est bon. دوكا واش نجي ندير البنات، نحكم هكذايا شوية من هذاك الدجاج وندير له هكذا حفره في الوسط، ونجيب فرماج هكذا، هذا تاع portion قطعته هكذايا des petits dés ودرتو هكذايا كريات، وراني رايحة نديرهم كي شغل خبيزات. voilà تحبوا تخلوهم كريات كيما حبيتوا، لكم الاختيار. انا حبيت نبدل شوية، نزيد معاكم واحدة اخرى. قلت لكم هاد le plat يعني يندار في وقفه مع العشية كاع، تقدري تنوضي وطيبيه، يعني ما راحش كامل يشد لك الوقت. خدمي حلوتك في النهار كما يقولوا، مع يعني مور ظهر عندك كامل الوقت، ومع العصر يعني مور العصر تروحي وطيبيه. عباكم باللي الدجاج ما فيهش الروح، تمتم يطيب، donc تمتم رايحة تسلكي فطورك، parce que خلاص اليامات الاخرين هادوما ولينا غير كما يقولوا غير نسلكو برك. voilà هام ليك البنات هنا c'est bon. بعد ما يعني شكلتهم كامل هاد الخبيزات، درت الزيت تسخن لي باش نبدا نقليهم. voilà هنا كي سخنت الزيت نبدا نحط في les croquettes تاعي ولا الكريات ولا الخبيزات كيما حبيتو سموهم. واش نقول لكم على الريحة راهي معبقه الكوزينة. هذا ماذا بيا جربوه كامل، parce que انا ما نكذبش عليكم ما قعدتش حبه من هاد ال croquettes، tellement جا يعني جاو بزاف بنان، ولاد اختي بسلامتهم وبصحتهم كلاوهم. جات تلحق 12 تاع يعني تاع الليل، حبه ما قعدت من هاد les croquettes tellement عجبوهم. تقدروا ديروهم même يعني في بلاصة البوراك، تحبي ما ديريش البوراك وديريهم يعني كمملحه، رايحين يعني وجوزيهم بالشوربه، رايحين يجوا بزاف بزاف ابنان. تحبي ديريهم يعني ترافقيهم هكا ب une sauce كيما انايا، لكن الاختيار même هكذا رايحين يجوا بزاف بزاف بنان بلا sauce. voilà انا نكمل نقلي كامل هاد les croquettes. وكاينه حاجة اخرى تاني البنات، كي تكونوا تقلوا فيهم à chaque fois قعدوا تقلبوهم، ما تخلوهمش حتى يشدوا روحهم من تحت ويحمروا باش تقلبوهم de l'autre côté، لا لا اقعدوا كيما يقولوا قلبوهم كيما راني انا نقلب فيهم هكذايا، كل خطره ونقلب كل خطره ونقلب حتى يعني نشوف باللي خداو هذيك التحميره الشابة ونحيهم. شوفوا ما تخلوهمش قلت لكم يشدوا روحهم حتى يعني يحمروا من تحت باش تقلبوهم، لا لا قعدوا تقلبوهم هكذايا au fur et à mesure. voilà دوك انا نكمل نقلي كامل هاد les croquettes، رايحين تشوفوهم معايا. هنا رايحين يعني نكمل نقلي الحبيبات الاخرين، وهذه هي الحمد لله صمنا رمضان بالصحة والهنا، ربي يتقبل منا الصيام والقيام، وان شاء الله يلحق علينا العيد وحنايا في اتم الصحة يا رب العالمين. وقولوا لي نتوما البنات وين لحقتوا. احنا الحمد لله كملنا يعني الحلوة، طميناها في les boîtes، ويعني سقمنا الحالة. مازال دوك هاتيك برك كما قال ندير شغل خفيف ظريفة. كنت تعرفوا الكوزينة لازم لها مسحه خفيفة، رمضان كاع وحنا نقلو كما قال الزيوتي والسبوكات وكامل، لازم لنا نجوزو ليها مسحه خفيفة ظريفة. bien sûr نجوز على الصالون، نجوز على البيوت كامل، يعني تاني كيف كيف ماشي le grand ménage، parce que على بالكم بلي خلاص درنا ال ménage الكبير هذاك، غير هكذا عفسه كما يقولوا خفيفة ظريفة باش نستقبلوا العيد. هذا ما كان. وما الشغل حنايا رانا نخدمو دائما، شغل رمضان ولا العيد ولا يعني tous les jours رانا نخدمو في الشغل، والشغل كما على بالكم ما يخلاش. هذه هي. هنا البنات نكمل نحي هاد les croquettes. شوفوا كيفاش جاو، يعني ضاو تحميره شابه. نكمل هاد الحبيبات الاخرين اللي قعدوا، و bien sûr من بعد تشوفوهم معايا يعني في طاولة الافطار. كما قلت لكم اليامات الاخرين هادوما رانا غير نباكليو كما يقولوا. المهم ربي يقدرنا ويعطينا صحيحتنا. voilà شوفوا شحال جاو يشهي، وشهيتكم في الجنة. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، على بالي بلي رايحين يعجبوكم. شوفوا هنا البنات يعني طاولة تاع الافطار ديالنا، يعني هذاك الدجاج حمرته، هذوك les cuisses يعني حمرتهم. شوفوا هنايا الفرماج كيفاش يجي، قلت لكم بنا هاد les croquettes، غير جربوهم و bien sûr قولوا لي رايكم. هذا يعني الطبق هذا تقدروا ديروه ماشي غير في رمضان، يعني يجوكم ضياف ولا يجوكم يعني احبابكم ولا تعرضوهم، كي ديروا لهم هاد le plat راح يعجبهم بزاف بزاف. هاوليك البوراك يعني شوية frites، ال frites عباكم شهر رمضان كامل، الشريبه كما يقولوا رانا مازلنا ندتشو معاها، اللحم الحلو، salade، الشربات اللي ما نستغناش عليها، يعني هذا شهر رمضان وانا نخدم فيها كما يقولوا. هذه هي، واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. هنا البنات اذا لحقتوا معايا حتى la fin تاع la vidéo، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. bien sûr خلوا لي j'aime، commentaire شباب وحلو كيما نتوما، بارطاجيوها مع احبابكم وناسكم. نقولكم الى الملتقى ان شاء الله في رعاية الله وحفظه. سلام.